راسي وجعان يا ابو سكري. والدواء اللي اشتريته لك بفلوسي راح فين؟ شايز ادواك. طب هات الود، اقول لقيته تايه واكسب بنط واسلك لك الواد التاني. وضح الدرس خلاص، يجيبوا التاني ياخدوه. وياك حيسيبوك يا حزينة. خلي خوفك لقلبك يا ابو سكري. ماشي يا بنت عمي براحتك، خدي الحباية دي هتخليكي شديدة. سيبها مطرح، دي أهم حباية فيهم لازم تاخديها. هاخدها بعدين يا ابو زكري. خلي بالك لو مشيت وما خدتهاش هتموتي. لا هاخدها لما تمشي. انا ماشي يا بطره. لفراسك دي حجر. اوعي وتاخديها. لاوي طلعها من جيبه مش من العلبه. انا شفته من جيبه، حتى شوف اللي في العلبه هتلاقيها شكل تاني. لا يرحمك يا بدرة. على فين؟ سيبني دلوك. الدور ده طلبك عندنا يا حاج. ابو ذكري انا مش رايق لك. لا روق واتبسط، ولو على الواد انا عارف طريقه. تعرف ايه؟ مطرحه عند بدرة. بدرة؟ وبدرة فين؟ أنا كنت فاكرها غارت في داهية، لكن لمحتها هي والواد. فين؟ في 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 بيت أبو بنور القديم. صح. هتيجي معايا ولا تقعد هنا؟ لا أقعد أنا، أخاف أروح. مناع اوعى تتحرك أبو ذكري. حاضر. طلع العربية وخلي عمك ابو ذكري مع حمدان لحد ما ارجع. حمدان؟ امال مين اللي عشوك؟ انا. اتفضل يا عم ابو ذكري. يا حمدان! ولو الواد ما رجعش تروح انت في رجلين. عاوزه ايه دلوقتي يما؟ حرام عليكي. هروح اقول له حرام عليك. اوعي اوعي يما، لو رحتي له هتيجي مش هتلاقيني. ده فجر ايه ده؟ جوازة سكتم بكتم، واجل غلطة ترجع على بيت امك. هو معاه حق. هتموتيني، حق يكسر حقك. خير يا عم ابو ذكر؟ خير يا بنتي. شر. شر ايه والعياذ بالله؟ الحقي امك يا بنتي. امي؟ مالها امي؟ والحقها من مين؟ عمك موتها في بيت ابو بنوره. الحقيها هتلاقيها ميته هناك. امي امي امي. تمسك فيه بدل ما يلبسها لي. مهران، هات الواد. اديني والجوزي اديهولك. لسه جواكي نفسك كله. جد جد ما تموتهاش يا جد. بعد مهران. مهران حرام عليك يا جد. يا ولدي انت ما تعرفهاش. ده عيانه قوي يا جد، ولما تقوم هتوجع تاني وغليانه.
جيت جدك يقدر يموتني. خلاص بقيت لا حية ولا ميتة. اطلع يا مهران استناني برا. لا مش هسيبك تموتها. مش هجيب ولد اخوك اموته زي ما موتني مراي. كدابة. ما موتيش مراي. مش كدابة. كدابة. عرفت. هتعرف منين الصدق ولا الكذب. خليك محتار لحد ما تموت. هل انا يا محمد؟ جيت يا جزر المصرية يا خاين. فين ولدك؟ عمري تزكزك يا بطرة. لا يا ابوي، لا يا ابوي، لا تقتلها. كيف وعيش كيف مع الرجل اللي قتل امي قدام عيني؟ مطراحة للي زي امي. لا يا ابوي سامح، سامح، سامح يا ابوي. اسامحها في اختي ولا في روحك؟ لازم تموتوا. موتوني ابو بنور. توحيد شيء موت خالص. أنا جارك أهو. شمعنى أنت اللي قلبك حنين يا ولد؟ تعال وريني قلبك الحنين. بدرة! يا مهران هنودوها المستشفى. شيلوها ودوها المستشفى.